الشرع أعطى المرأة أكثر مما أعطتها أي ديانة أخرى. المرأة لها المكانة العظمى في الإسلام. لم تكرم المرأة على مدار تاريخها كما أكرمت في هذا الدين الحنيف العظيم. تكرم المرأة في المجتمع المسلم غاية التكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا كلكم بخير. دايما بنسمع ناس تردد الجملة الشهيرة التي يستخدمونها في الدفاع عن الإسلام: الإسلام كرم المرأة. الإسلام كرم المرأة كما لم يكرمها أي دين آخر، وأعطاها حقوقا لم تعطى لها في أي شريعة أخرى. الإسلام أعطى المرأة المسلمة حقوقها كاملة، ومنحها منزلة رفيعة وعظيمة وشريفة مقارنة بالمرأة الكافرة. هل هذا فعلا هو الواقع؟ هل الإسلام فعلا كرم المرأة كما يدعون؟ تعالوا ندرس الإسلام من منظور كتب التراث والتفاسير لنرى مدى صحة هذا التكريم. أولا، المرأة شهادتها تساوي نصف شهادة الجنس المذكر، ولكن شهادتها نصف شهادة الجنس المذكر فقط عندما يتعلق الأمر بالدين. تبعا للتفاسير قوله تعالى: فرجل وامرأتان لا ينطبق إلا في حالات الدين. أما في الشؤون الأخرى مثل الحدود والقصاص والطلاق والنكاح والوصية، شهادة المرأة لا تقبل ولا يعتد بها، وهذا أمر اتفق عليه معظم العلماء. مثلا عند توقيع عقد الزواج يجب أن يكون الشهود من الجنس المذكر فقط. لو شهد على العقد 4 نسوان لا تقبل شهادتهن، ولو شهد على العقد 1,000,000 امرأة لا تقبل شهادتهن ولا يعتد بها، مما يعني أن شهادة المرأة ليست حتى نصف شهادة الرجل، بل لا قيمة لها أساسا في معظم الأحيان. هل هذا هو التكريم؟ ثانيا، المرأة في الإسلام ترث نصف ما يرث الجنس المذكر. لماذا؟ بمنتهى البساطة: لأنه ليس لديها قضيب، وهذا هو السبب الوحيد. بغض النظر عن جدارتها وكفاءتها وعملها وسعيها واستحقاقها، هي لا تمتلك قضيب، ولذلك ترث النصف حتى لو كان أداؤها يعادل أو يفوق أداء الجنس المذكر. لا يحق لها أن ترث كما يرث لمجرد أنها لا تمتلك قضيب. هل هذا هو التكريم؟ ثالثا، المرأة في الإسلام لا تنكح ولكن تنكح، والمرأة لا تنكح إلا بإذن وموافقة ولي أمرها، أي أنها ليس لديها الحرية والقرار في زواجها، ولكن الموضوع بيد ولي أمرها. وطبعا ولي الأمر يجب أن يكون من الجنس المذكر، بينما الجنس المذكر ينكح من شاء متى شاء بدون إذن أو موافقة أي إنسان. هل هذا هو التكريم؟ رابعا، المرأة في الإسلام ليس من حقها أن تطلق زوجها. لو أرادت امرأة أن تفسخ عقد الزواج مع زوجها، الموضوع معقد جدا. يجب أن تذهب للقاضي لتطلب الخلع من زوجها، والقاضي هو من يقرر مصيرها نيابة عنها، والإجراءات قد تأخذ مدة طويلة. ليس لها مطلق الحرية والقرار في حياتها، بينما زوجها صاحب القضيب كل ما عليه فعله هو أن يقول: أنت طالق، والموضوع انتهى. له مطلق الحرية والقرار في فسخ العقد. هل هذا هو التكريم؟ خامسا، المرأة في الإسلام لا يحق لها أن تعدد، بينما الجنس المذكر يحق له أن يعدد ب4 نسوان. لماذا؟ لأن المرأة ليس عندها قضيب. جميع الحجج التي استخدمها كتاب التراث حجج فاشلة وضعيفة لا تصلح لهذا الزمان، وتعامل المرأة كأنها مجرد خادمة وسلعة جنسية. الزوج من حقه أن يعدد على زوجته بدون استشارتها، ومن حقه أن يعدد عليها حتى لو رفضت. أما هي فليس من حقها أن تعدد عليه، وليس من حقها أن تطلقه أو تخلعه من الأساس بدون موافقة قاضي أو ولي أمر. هل هذا هو التكريم؟ سادسا، المرأة في الإسلام لا يحل لها أن تمارس الجنس مع ما ملكت يمينها، بعكس صاحب القضيب. الجنس المذكر حسب كتب التراث يحق له أن يمارس الجنس مع عدد لا نهائي من ملك يمينه بدون عقد زواج.
حلال أن يمارس الجنس مع 5 إماء أو أكثر، ولكن حرام أن يتزوج 5 نسوان. قمة التناقض والجهل. أنا لا أشجع أي إنسان على التعدد ولا على وطء العبيد، ولكن أوضح الظلم في منح جنس ما حقوق وحريات وصلاحيات دون الجنس الآخر. هل هذا هو التكريم؟ 7. المرأة في الإسلام لا يحل لها أن ترفض ممارسة الجنس مع زوجها، وإلا تلعنها الملائكة حتى تصبح، إلا طبعا لو كانت مريضة أو بتموت. هل هذا هو التكريم؟ 8. المرأة لا يحق لها أن ترتدي ما تريد، لأنها في منظور التراث مجرد عورة ومخلوق مثير للشهوات والغرائز الجنسية. بينما صاحب القضيب من حقه أن يرتدي ما يريد، وله مطلق الحرية في اختيار ملابسه بدون لوم أو نقد المجتمع له. الإسلام في منظور التراث يملي على المرأة ما ترتدي من رأسها إلى أخمص قدميها. أما صاحب القضيب، المشكلة الوحيدة التي يعاني منها المسكين هي أنه لا يجوز له ارتداء الذهب. هل هذا هو التكريم؟ 9. المرأة لا يحق لها أن تسافر بدون وجود محرم، وطبعا هذا المحرم من الجنس المذكر. ولكل من يزعم أن هذا التشريع حماية للمرأة من الخطر، هذا ليس مبررا أن تسلب منها قرارها وحريتها. من حقنا أن نعرض حمايتنا على إنسان ما، وهذا الإنسان لو كان راشدا وبالغا وعاقلا من حقه أن يرفض هذه الحماية إن شاء، ولكن لا يحق لنا أن نجبر هذا الإنسان على قبول حمايتنا له غصبا عنه. وهذا هو ما فعلوه مع المرأة في كتب التراث. فرضوا عليها الحماية بالإكراه والغصب، سلبوا منها قرارها وحريتها، ليس فقط في السفر ولكن في الكثير من الشؤون الأخرى. هل هذا هو التكريم؟ 10. المرأة لا تخاطب مباشرة في القرآن ولا مرة واحدة. جميع الآيات حسب التفاسير إما موجهة لكلا الجنسين معا أو موجهة للجنس المذكر فقط. والآيات النادرة التي تأمر المرأة لم توجه لها مباشرة، ولكن وجهت للنبي ليوجهها لها. القرآن حسب التفاسير لا يخاطب الجنس المؤنث، ولكن يخاطب الجنس المذكر في كيفية التعامل والتصرف مع المرأة، كأنها مخلوق ضعيف ومسلوب الإرادة، لا قرار ولا قدرة له. هل هذا هو التكريم؟ 11. المرأة تبعا للتفاسير عبارة عن متاع وضع في نفس مرتبة الأنعام. تبعا لتفسير آية زين للناس حب الشهوات من النساء، الناس هم الجنس المذكر فقط، وأول وأهم شهوة بالنسبة لهم هي الجنس. المتاع في المعجم يشير إلى الأشياء والأغراض مثل الطعام والأساس والسلع والأموال التي يتمتع بها الإنسان. المرأة تبعا لتفسير التراث لهذه الآية عبارة عن سلعة جنسية وشيء ينتفع به بمنتهى الأمانة. هل هذا هو التكريم؟ 12. المرأة لا حور عين لها في الجنة. بغض النظر عن معنى الحور العين، التفاسير زعمت أن لكل صاحب قضيب حور عين في الجنة، وهن مخلوقات جنسية خلقت لمجرد إمتاع صاحب القضيب جنسيا، بينما المرأة لا حور عين لها، ليس لها إلا زوجها الدنيوي، هو يحق له ممارسة الجنس مع الكثير من الحور العين وزوجته، بينما هي لا يحق لها أن تتمتع إلا به. حتى في الجنة ليست حرة، ولكنها مسخرة لإمتاع زوجها. هل هذا هو التكريم؟ 13. المرأة مخلوق نجس يقطع الصلاة. في حديث صحيح يقول: يقطع صلاة المرء المسلم المرأة والحمار والكلب الأسود، أي أن المرأة ليست فقط نجسة وتقطع الصلاة، ولكنها أيضا وضعت بنفس مرتبة الحمار والكلب. هل لاحظتم أن مرور الجنس المذكر لا يقطع الصلاة؟ مرور المرأة فقط هو الذي يقطع الصلاة، ولكن لا بأس أبدا بمرور صاحب القضيب. هل هذا هو التكريم؟ 14. تبعا للتفاسير يحق لصاحب القضيب أن يضرب زوجته، سواء كان ضرب مبرح أو غير مبرح. الضرب شيء مهين وليس فيه أي نوع من التكريم. لماذا لا يجوز للمرأة أن تضرب زوجها؟ هيقولوا لأن الرجل أقوى منها وممكن ينتقم منها، لكن ماذا لو هي أقوى منه؟ هل يجوز لها أن تضربه إن نشز؟ طبعا لا. لماذا؟ لأنه ليس لديها قضيب. هل هذا هو التكريم؟ 15. في ملحوظة مهمة جدا ممكن تكون غابت عن بعض الناس. المرأة في الإسلام لها نصف الميراث، نصف الشهادة، لا قرار لها في النكاح والطلاق
لا حق لها في التعدد، لا قوام لها، لا حرية لها في السفر ولا في اختيار الملبس، ناقصة عقل ودين وكيدها عظيم وتقطع الصلاة، ومن حق زوجها أن يضربها، ومع ذلك لها نفس العقوبة. بالرغم من كل هذا النقص في الحريات والحقوق والواجبات لها نفس عقوبة الجنس المذكر. لو سرقت تقطع يدها مثل الجنس المذكر رغم أنها ناقصة عقل ودين. لو زنت لها نفس العقوبة رغم أنها من حبائل الشيطان وكيدها عظيم. هل هذا هو التكريم؟ أنا متعجبة كيف لأي مسلم أن يقرأ هذا الكلام البشع ويظل مقتنع أن الإسلام كرم المرأة. معظم التراثيين سيقولون أنت تفترين على دين الله الحق وتلوين التفاسير موافقة أهوائك. الإسلام رغم أنف الجميع كرم المرأة وحماها من الفتنة وصانها من الظلم وحفظها من الفحشاء والمنكر. القول سهل جدا، أين هو الدليل على هذا الادعاء؟ في ناس هتقول أن الإسلام كرم المرأة بالحجاب لأن الحجاب يحميها من التحرش والاغتصاب. هذا كلام فارغ. الحجاب جعل من المرأة متاع وسلعة جنسية تثير الغرائز وتسبب الفتنة وتنشر الفحشاء والمنكر. الحجاب لا يحمي صاحبه من الفتنة والأذى والتحرش بالضرورة. لو كلامكم صحيح، أين هو الحجاب للجنس المذكر؟ يوسف تبعا للتفاسير تسبب بقطع بعض النسوان لأيديهن. لماذا لم يتحجب ليحمي النسوان من جماله الخارق؟ لماذا لم يفرض الحجاب على يوسف وأمثاله؟ لأن كل واحد منهم عنده قضيب، وصاحب القضيب في كتب التراث له حقوق وصلاحيات وحريات ليست من حق المرأة. تكريم المرأة بلبس الحجاب حجة باطلة وفاسدة. بالنسبة لأي حد يقول الإسلام كرم المرأة بكونها غير ملزمة بالإنفاق على أسرتها بعكس الجنس المذكر، أين هو التكريم في هذا التشريع؟ هذا التشريع يجعل من المرأة مخلوق معتمد وضعيف لا يستطيع مواصلة الحياة بدون الجنس المذكر. أي مرأة مسلمة ممكن تتخلى عن هذا الشرف العظيم مقابل الحصول على استقلالها وحريتها وكرامتها. بالنسبة لمن سيقول ليس الذكر كالأنثى، لا يجوز أن نساوي بين الجنسين لأن كل جنس له صفات معينة وقدرات محددة. أولا، هذا لو افترضنا أن لفظي الذكر والأنثى متعلقين بنوع جنس الإنسان من الأساس. ثانيا، لا يجوز تعميم استثناء على المجتمع بأكمله، ولا يجوز تخصيص حالة عامة على استثناء. حتى لو معظم الجنس المذكر أكثر تحملا من الجنس المؤنث، هذا لا ينطبق على كل حالة وكل استثناء. ممكن بعض النسوان يكونوا أكثر تحملا من بعض أفراد الجنس المذكر، ولذلك لا يصح فرض القاعدة العامة على الاستثناءات كي لا يقع ظلم. قائمة التكريمات لا تنتهي. 15 مثال مجرد نموذج بسيط عن صورة المرأة في عقول التراثيين، ولكن أنا لن أنكر أن هناك بعض التشريعات التي كرمت المرأة بالفعل. مثلا، رغم أنه من حق الجنس المذكر سبي النسوان عند الحروب ومن حقه اغتصابهن حتى لو كن متزوجات، ليس من حقه اغتصابهن لو كن حوامل، ولكن يجب أن ينتظر حتى تضع حملها وتحيض حيضة واحدة، ثم من حقه أن يغتصبها. قمة الإنسانية والرحمة وقمة التكريم للمرأة. كمان مثال، النسوان في منظور كتاب التراث حبائل الشيطان وكيدهن عظيم، وهذا بصراحة شرف عظيم لنا وتكريم ما بعده تكريم. شكرا لكم. ومثال ثالث، النسوان أكثر أهل النار. زعموا أن الرسول قال أنه رأى أكثر أهل النار نسوان لأنهن يكثرن اللعن ويكثرن العشير ويذهبن بعقل الرجل الحازم بسبب نقصان عقلهن ودينهن. وهذا طبعا منتهى التكريم للمرأة. نقص عقلها ودينها يذهب بعقل الرجل الحازم. حسب التراث، المرأة في الإسلام ليست سوى خادمة وطباخة وسلعة جنسية. بالنسبة للمرأة في الإسلام الوضع رهيب بدون قضيب. لو كل ما ذكرته هو بالنسبة لكم تكريم، أرجوكم كفاية تكريم. تكريمكم للمرأة أهانها وأذلها وظلمها لدرجة أنها أصبحت تتمنى لو كان عندها قضيب. وبالنسبة لأي حد ينزعج من تكرار كلمة قضيب، هذا هو بكل أسف الواقع. المعيار الأساسي لتحديد قدرات الإنسان وكفاءته وجدارته وحقوقه وحريته في كتب التراث هو العضو التناسلي.
القضيب في المجتمعات المسلمة يمنح صاحبه مزايا وحقوق وحريات حكرا عليه، وهذا يؤدي إلى وقوع فساد وظلم وجور في المجتمعات. يجب أن نتخلى عن هذا المنهج الذكوري الفاسد والظالم الذي تسبب في سلب حقوق وحريات الجنس المؤنث، وخلق من الجنس المذكر مارد متسلط وناهب للحقوق والحريات. المعيار الأساسي لمحاسبة وامتحان أي شخص هو العمل. العضو التناسلي لا قيمة له ولا وزن له، خاصة عندما يتعلق الأمر بمحاسبة الناس. قال تعالى: الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. أولئك الذين يستخدمون عقولهم. ليه ما نكونش منهم؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.